السلام عليكم، محلة البتول ترحب بكم من جديد، وجبنا لكم شوية هذو الحوايج تاع 10,000 ومرحبا بكم. ورانا حالين، اللي راهم يسقسيو فينا رانا حالين، رانا مش حالين، انا حالين صح. السلعة ما كانش كيما كانت محلولة، بقى شوية مضيوقه الحالة، راكم على بالكم رانا نجيبو على قد الحال برك. المهم جبنا لكم هذو الحوايج تاع 10,000، واللي غاضها مني الحالة هذيك ماماس بابا باباها ولا باباس ماماها، يا مخلوقه راني ميش ما دزيتلكش، راكي انت اللي ما هزيتيش، راهو الله غالب عيط لك وما هزيتيش. هو بيريح يعيط ما يقدرش، هو يعيط خطره زوج ويروح يروح، او راهو ال dépôt راهو فيك اختي، والله مو فينا، وانت اللي بعثتي قلتي من 11 ل 5 ماهيش قاعدة، وكان على بالك كان الخمس اللي demandé تي كان الخمسة الحجر، واش راح ندير؟ المهم هذو الحوايج تاع 10,000 وسامحينا من فوق اسيدي، سامحينا احنا اللي غلطنا. هذو راهم ب 10,000، كاش ما تجيو تخيروا على رواحكم، اللي ناقصتها قصديره، اللي ناقصتها حاجة تجيب 10,000، وكاين ان شاء الله جديد فيهم. جبنا لكم هذا ال couvre اللي اسمه les couleurs. المهم ام كاين les couleurs راهم يتخيطوا برك و ça dépend وين rouleau يعقب، c'est pour ça نجيب فيهم بال couleur. هما les couleurs راهو كاين كيما ال gamme هذه اللي راكم تشوفوا فيها، كاين les couleurs تاعها اكل، فيها ال marron، فيها ال gris، فيها الروج، المهم كاينين الكل. وشنو هي كيما نقولوا دوره و couleur برك، الله غالب دوره وتلحق couleur، دوره وتلحق couleur. ها ال couleur ات الحاضرين، وغدوه الصباح ان شاء الله كاينين des couleurs ثاني يجيو. normalement كاين ال marron، normalement كاين ال marron تاع هذيك وكاين ال gris. المهم مرحبا بكم، وزدنا درنا لكم هذا les panneaux، ال panneau تاع هذاك بزاف مخدوم بنفس الكتان نفس ال tissu des panneaux. ها ديري ال couvre تاعك، couvre كيف مثلا تدي هذا تاع 45 اللي انا نهضر عليه، تدي زوج ب 45، و les panneaux هذا الطرف هذا ب 50 متر، الطرف ها هو ب 50 متر، فيه متر و20 على متر 72. ها des panneaux يطيحوا لك ب 100، لا من لا rideau خشين لا والو، ها هي كلشي تغطى باهيه زاوية، وكاين les couleurs قلت لكم داخلين. المهم هذا الاول اللي وجد، هذا الاول اللي وجد، انا جبت شوف نعتو لكم. ها قولي كي نبدا نهضر ما باش نسكت، احكم معايا من ها فيه متر، اطلب فيه كملش ما درنا والو، متر 72 على متر و20. المهم ها des panneaux والله غير هايلين، اللي تحب تجرب même ال tissu تاعهم garantie، ما تحيروش رواحكم مرة، اغسلي وقلبي ما يصرالو اقلبيه ولا يقلب لك صواربك وهو يصفر، ما تحيروش والو. المهم الروبه ثاني، ولا الروبه جبناها تاع 50، وراهي هذه الروبه اللي تاع 50 ثاني، جبنا لكم ال motif جدد، ما مجدد ما والو قدام، بصح هذا ما كانوش عندنا وجبناهم وخلاص. ها فيها les tailles من M L XL double XL، M L XL، او ما تحسبوش عليا يعني تقول لي قصيرة ولا fond de robe، مش fond de robe، fond de robe ليا انا هذه double XL. ها المهم فيها les couleurs، ها هي اللي كاينه هذه، ها هذه راهي ب 50,000 كيما toujours ب 50,000، ومرحبا بكم. وفيها les couleurs ما نعرف فيها شوية، المهم ارواحوا تشوفوها. ها كيما هذه ما. المهم فيها الالوان ومرحبا بكم. جبنا لكم ثاني هذه تاع 100، ها هذه ثاني دخلت اليوم، انا نجربوا فيها نعرف مليحة تعجبكم والله. فيها les tailles ثاني XL تاعها يتلبس هي normalement، هذه M، هذه هي الصغيرة، هاي الصغيرة هي كبيرة، ها les couleurs تاعها. فيها normalement 6 couleurs، ها 6 couleurs تاعها. وهذه هاي تبدل ال motif هذا، هاي ثاني فيها les mêmes couleurs. ها وهذه واحدة اخرى تعالي باش كيفهم، هاي واحدة اخرى، مش كيفها، ها هاي ثاني واحدة اخرى motif ات اخرى، فيها ثلاثة سنين، و les couleurs نفس les couleurs كيما هذو. ويتلبس هذه يتلبس grande taille كيما هذه قدام، هذه M، هذه هي الصغيرة تاعها، شوفي قدام دخل على الكبار. L L L هاي XL، هاي XL، هذه XL، ها هاي تلبس ربي. المهم هذه 100,000، هذه جديدة 100,000. ها هو دوك نعطيكم اللقطة تاع الشاشة ال drap هذا العشق تاعي ممنوع نموت عليه. المهم coton، واش راح نقول لك، غسلي قلبي بوعرضين. هذا تاع الاطفال لولو كيف هذا سكوت فوق. او غسلي على روحك. ها وراه او كتان كتان، ها كتان، ها ريحة النيل، ريحة النيل ولا كانش. ها قطع على روحك. ها خط واحد يمشي. ها لا مقص لا والو، شغل قطع المباشر. ها وسطك هذا سرير، ها متر ونص سرير فراش ولغطه ومخده يديروا كل 4 مترات. المهم ها هو بوعرضين فيه les couleurs كيما قلت لكم. ها تاع دم شفت ثاني كيف كيف، لا يحول لا يزول لا يقول. هات لي هاو الماء، هاي الماء، وهاو ال rouleau اللي كنا نحكي عليه. ها هاو الكتان. ها خليهم بعد نولي مليح هذا، ها اشفاو عليهم بعد نولي مليح. المهم ها les couleurs اللي كاينين، كاين هذه Louis Vuitton ثاني ما نعرف جديدة ولا قديمه. المهم والله غتصفر عجبتني marron كيما السطايفيه مشتي ال marron السطايفيه يا ها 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 Louis Vuitton. في هذه الورده ثاني مليحة او كيف كيف كلها او كامل كيف كيف. ها تقولوا جرب لنا بهذا ها. هاي متر ونص كيما قطعنا فيها هذاك متر ونص. هاي متر ها شارك قطع المباشر. ها زيد لوحو نفلو والله خلي والله غنفزدوهم سامحوني. يعني درت واحد والله غيفزد لنا برك. ها واحد والله ما تحيروا روحكم garantie جيب الباسيله تاع الماء روحي تشري. هذا كيف واش يقولوا لنا هذيك. ها هذا الرز مليح. المهم مرحبا بكم عند محلات الباتول، وسامحونا بقينا خصنا شوية السلعة، الله غالب الطريق وراكم تعرفوا شوية مع الكورونا هذه واسمو. سامحونا وربي يجيب الخير وخلاص، ربي ان شاء الله يرفع البلاء من البلاد هذا. شنو يا خويا هضر jersey، هذا ال jersey يعرفوه، دخل زعما جديد. ها ال jersey اللي كان بكري jersey دوكا ولا هكذا. ها les couleurs، ها في لاستيك مليحة. لا نطلب البحر باش بيه برا ها ب les couleurs غطي المطرح باه يقعد لك نظيف وهذاك تستحفظ به ويجي l'orthopédique ما يجيش، هذا ما يجيش l'orthopédique، يجي غير المطرح تاع السوق والمطرح تاع ال éponge. ها في les couleurs ومرحبا بكم. هذا هو ديال 30000 البلاصة drap 18000 18000 باطل 5 مترات ب 90 فراش ونقطة وزوج مخاد ب 90000. ومرحبا بك وربي يرفع لنا البلاد.